ازيكم يا حبايبي؟ صلوا على النبي. معايا رز اهو، حاطه له ميه يستوي فيه، استوى اهو. ميه ورز وسنه ملح صغيره. انزل بيه باللبن بقى، اللهم صل على النبي. اهو لبن دي مغلي اهو، قلبي كده اهو، شايفين؟ اقلب اهو على النار. اللبن دي مغلي، على النار. ايدي ما تنسفش منه خالص. وانزل بالسكر حسب الرغبه اهو، كفايه سكر حسب ما انت عايز. قلبي ايدك ما تنشلش منه خالص. تعلي لما يغلي تروحي جايه موطيه اهو يا حبايبي. لما حطيت اللبن دي لازم يغلي مع الرز كده، وايدك ما تنشلش منه اهو، شايفين؟ اللهم صل على النبي اهو. اهو واعمل ايه بقى؟ انزل بالفانيليا اهي، واحده فانيليا عشان الفانيليا دي في الاخر خالص، عشان الريحه بتاعتها ما تعملش. اللهم صل على النبي. شايفين؟ معايا معلقه واحده نشا عشان ترب اهي. حطها في شويه ميه وتقلبيها كده. بسم الله الرحمن الرحيم اهي. اللهم صل على النبي. تقلبي كده حبايبي. شوفوا حطيت النشا اهي، تغلي بقى غلوتين. احط بقى ايه؟ معلقه القشطه اهي، شايفينها؟ دي معلقه قشطه طالعه على وش اللبن. احطها اهي واقلب بقى كده. شايفين الجمال؟ شايفين؟ اوطي بقى واقلب في حاجه اهو. شايفين؟ اقلب بقى من 5 اهو، يغلي بس 5 اهو. اسهل ما يكون، اسهل ما يكون اهو. تسويه في ميه، تروحي جايه حاطه له معلقه نشا يربط يربط اهو. تجيبي اطباق تغرفيه فيها اهو. شايفين؟ اهو يغلي بقى كده. عامل ازاي؟ رز بلبن تغربيه بقى في الاطباق اهو. شوف اهو، اسهل ما يكون اهو. شايفين؟ اهو يا حبايبي. خليته بس يهدى شويه عشان اعمل شو، عشان ايه ما تفرقعش الاطباقه. انا صراحه بحب الاطباقه دي، صراحه بحبها احط فيها اهو. بس انا جايبه الطبقه الكبيره عشان الصغيره عشان التصوير. شو عامل ازاي؟ رز بلبن شايفينه تحفه. ودول بقى تحطوا مكسرات، انا ما بحبوش مكسرات، بحب انا الطبقه دي، ما بحبها. شوفوا الطبقه دي بحبها انا صراحه. بس انا جايبه الطبقه دي عشان التصوير. انا عندي طبقه جميله من دي كتيره عشان التصوير. عامله زي القشطه ازاي؟ عامله ازاي؟ تحفه. رايكم؟ حاجه حلوه كده مسكره. والله ما كنت هعمل، قلت اما اعمل حاجه مسكره كده. عامله ازاي؟